للكحة والحساسية الصدرية السعال، رأس الفجل بأي لون بقى. في راس فجل اللي هي بتبقى لونها أحمر، راس الفجل البيضة، بنجيبها وبنبشرها، نغسلها كويس ونقشرها ثم نبشرها ونضعها في وعاء، ونضع عليها معلقة صغيرة سكر أو معلقة صغيرة من العسل، ونتركها في التلاجة بينزل منها سائل. السائل ده بناخد منه معلقة صغيرة على معلقتين كبيرتين ماء، ونشرب منه 3 أو 4 مرات على مدار اليوم. في نفس اليوم ده انت اعتبر تعافيت ما شاء الرحمن، مش محتاج كمان ان انت تاخد تاني يوم او تالت يوم. طيب وصفة تانية للحساسية الصدرية والكحة، المسمار او بنقول عليه القرنفل، عدد 7 نغليهم في كوب ماء ونحليه بالعسل او بالسكر عادي، وبنشرب منه كوب يوميا لمدة 7 أيام، برضه بيعالج الكحة والحساسية الصدرية. القرنفل أو بنقول عليه المسمار. وصفة سهلة خالص بقى دي للأطفال اللي مش عايزين نديهم أي أعشاب. زيت السمسم دهان لمنطقة الصدر. أجيب زيت السمسم، زيت الشيرنج، السمسم اللي هو الجلجلان، باخد منه لمسة خفيفة خالص، أدهن بيه الصدر بالليل قبل ما ننام. إن لم يوجد زيت السمسم ممكن زيت الزيتون، دهان خفيف خالص على منطقة الصدر للأطفال اللي عندهم كحة وحساسية صدرية من عمر سنة لغاية عمر 10 سنوات نقدر نستخدمه. طب يصلح للكبار إن احنا ندهن زيت سمسم أو زيت زيتون؟ بس أنا بتكلم على الأطفال إن هم ما يرضوش ياخدوا أعشاب. وجايب مثلا رحت جبت علاج الطبيب والموضوع مطول وكحة كحة ما بينامكش، جرب ان انت بس دهان خفيف مساج لمنطقة الصدر، رائع، زيت سمسم او زيت الزيتون.